عزيزي المشاهد، بعد الغيبة كان لازم نرجع بمواضيع نارية نتكلم فيها حرفيا. ما ينفعش نقعد أكتر من 5 أيام ما عملناش ولا فيديو، فلما نرجع نتكلم كده في مواضيع عادية. مواضيع النهاردة مثيرة للغاية، وفي منها المثير للشفقة. يعني في منها مثير وفي منها المثير للشفقة. يعني نقف كده نرفع ايدينا لربنا ونقول يا رب، يعني يا حكمتك يا رب، حكمتك يا رب. يعني في انتظار يا رب عفوك ورحمتك على نادي الزمالك علشان اللي بيحصل فيه ده. يعني عزيزي المشاهد، عودة الأستاذ مرتضى منصور. عودته ايه عودة مين يا الدلعدي؟ عودة الأستاذ مرتضى منصور. عودته ازاي؟ انا اقول لحضرتك عودته ازاي بقى، ولكن لما ندخل في الفيديو. طب ما الراجل لسه معزول. طب ما الراجل بعد ما اتعزل طلع هو اعتذر عن عن تأدية الواجب الوطني. فيعني ايه يا جروحة، في ايه؟ اقول لك انا في ايه. في مشاكل. في كسكسي داير في نادي الزمالك بالسلطة، كسكسي بالسلطة. عزيزي المشاهد، مش كده وبس، نادي الزمالك يسعى الى التعاقد مع نادي الزمالك يسعى الى التعاقد مع مين؟ مع موسيماني. ايوه، نادي الزمالك يسعى للتعاقد مع موسيماني. انت متخيل؟ انت متخيل كمية البجاحة وقلة الادب؟ نادي الزمالك يسعى للتعاقد مع موسيماني. يا نهار اسود على البجاحة. ده انا ما شفتش قلة دم كده. الراجل مسح يلا. عزيزي المشاهد، عودة امام عاشور واخبار عن امضاء امام عاشور للنادي الاهلي. وهنتكلم في كل حاجة بتفاصيل تفاصيلها، وهنتكلم في صحة كل خبر، وهل هو فعلا حاصل ولا ده نوش ولا ايه، ولا الدنيا ماشية ازاي في الزمالك. هل لسه برضو اللي بيصحى بدري بيقعد على الكرسي ويبقى رئيس الزمالك، ولا الدنيا ماشية ايه؟ هنتكلم كل حاجة بالتفاصيل. ولكن بعد ما اقول لحضرتك وصباح الخير او مساء الخير على حسب الوقت اللي بتشوف فيه الكارثه ده يا فندم، يا كارثه بكل مقاييس وشتاها. اتمنى ان حضرتك تزور في لايك على الفيديو ده. عايزين نوصل الفيديو ده لاكتر من 5000 لايك. بص يا بيه، بعتذر طبعا عن الغياب اللي انا غبته الفتره اللي فاتت، وادعي لي انها ما تتكررش. ادعي لي ان احنا نرجع زي الاول نصور كل يوم فيديو. والله العظيم من ساعه ما بطلت اصور كل يوم فيديو وانا نفسيتي تعبانه جدا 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 جدا، وبمر بفتره مش لطيفه. فيعني اتمنى ان حضرتك تدعي لي بان انا ارجع لشغلي تاني، عشان انا بحب شغلي جدا، ما بحبش اغيب عنه. ما بحب كل يوم اقرا كومنتاتكم اللي بتكتبوها لي، بتبسط جدا بيها. يعني تقريبا دي اكتر حاجه بتفرحني في الدنيا، الكومنتات اللي انا بقعد اقراها وانتوا بتكتبوها. واللي بيقول لي انا بحبك يا جرح، واللي يقول لي انت رغم ان انت زملكاوي بس انا بحترمك وبتاع. بحب كومنتاتكم قوي، وهي اللي بتديني طاقه ان انا اكمل. فيعني هستنى كومنتاتكم النهارده على فيديو النهارده، وهقعد اقراها كومنت. فعزيزي المشاهد، اتمنى ان انت تشترك في القناه لو مش عامل اشتراك، لان 60% من اللي بيتفرجوا على الفيديوهات بتاعتي مش مشتركين في القناه. نرجع بقى للفيديو بتاعنا، ونبدا الفيديو بتاعنا بالصلاه على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام، اشرف الخلق اجمعين. عزيزي المشاهد، الأستاذ مرتضى منصور يعود إلى رئاسة نادي الزمالك. إزاي أبو الجروح ده؟ الراجل طلع بنفسه اعتذر. يعني حتى لو مش معترفين بقرار عزله، الراجل اعتذر ذات نفسه، قال لك لا أنا مش هكمل. وعياله قالوا لك طول ما بابا مش موجود إحنا هنمشي. فعزيزي المشاهد، الأستاذ مرتضى منصور بعد ما طلع قرار عزله قام بتقديم استشكال ضد هذا القرار، والاستشكال رفض حكم عزل مرتضى منصور. الاستشكال ده، طيب، بعد ما الاستشكال رفض الحكم، طلع الاستاذ مرتضى منصور على السوشيال ميديا وقال لك استمرار مجلس اداره نادي الزمالك رغم انف الشاتمين والشماتين والحاقدين وسليطين اللسان. وايه ده؟ انت بتتكلم عن مين؟ انا عارف الشخص اللي انت بتتكلم عن الشتام اللي انت بتتكلم عنه، انا عارفه، بس اكيد استحاله تكون بتتكلم عنه عشان انت هو يعني. المهم،
فبعد ما قال لك الكلمتين دول وقال لك ولكن لا انا مش هرجع، انا مش هرجع، لو النبي ارجع، لا مش هرجع، لو حياة النبي لا ترجع، يعني ما لا ترجع بقى عشان انت وحشنا قوي يعني. قال لك لا انا مش هرجع الا لما الوزاره تعتذر عن كلمه المعزول عشان سببت لي الم نفسي وجرحتني في كرامتي وبتاع. ده بجد قال كده والله. قلنا ايه بقى؟ قلنا الحمد لله يا رب، اكيد الوزاره مش هتطلع تعتذر له ومش هيكمل ومش هيرجع، حتى لو الاستشكال مش مشكله يا سيدي، المهم ما يرجعش. لقيناه بيقول لك ايه بقى؟ او ان الجمعيه العموميه اللي نجحتنا 4 مرات تطلب بعودتي. يا دي القطران، يا دي القطران والنيله. طب ما احنا كلنا عارفين ان الجمعيه العموميه هتقول لك ارجع، ما احنا عارفين ايه اللي بيدور في الجمعيه العموميه دي اساسا. فيعني يا عم بقى ما تقعد في بيتكم بقى، ريح بقى يا استاذ مرتضى. انت عندك كام سنه؟ انت بلغت من العمر اسمها ايه؟ ارزاله دي ولا مش عارف بيقولوا اسمها، يعني انت عديت. اقعد ارتاح في بيتك، اضرب الجلابيه البيضه كده واقعد افطر الفول والطعميه واديها. مش هينفع والله، احنا جبنا اخرنا. المهم يا سيدي، قال لك وعلى صعيد اخر اولادي يرفضوا العوده تماما حتى لو الوزاره اعتذرت. يعني هم بيرفضوا العوده علشان الضغوطات ومش الضغوطات لا حول ولا قوه. انتوا بتلعبوا بينا، انتوا بتلعبوا بينا في نادي الزمالك، شايفيننا الا يعني بتعملوا معانا كده في نادي الزمالك عشان شايفيننا الا. لا حول ولا قوه الا بالله، لا حول ولا قوه. يلا مش عايز اقارن انديه بانديه، ولكن تخيل، ولا اقول لك ما تتخيلش، مش مستاهله تخيلات. عزيزي المشاهد، نادي الزمالك، الموضوع التاني بقى اللي حابين نتكلم عنه، نادي الزمالك يعني قال لك ان في مفاوضات رسميه، او مش مفاوضات بقى، في مكالمات رسميه تمت ما بين نادي الزمالك وما بين موسيماني علشان يشوفوا رغبته في انتقاله لنادي الزمالك، خصوصا ان موسيماني بعد ما صعد باهلي جده قال لهم انا مش خلاص حلو قوي، انا عملت مهمتي وبتاع فهمشي. فنادي الزمالك بيكلموا، شوف بقى هو انت توافق، يعني لو احنا ادينا لك عرض رسمي توافق ان انت تيجي ولا مش جايه معاك سكه؟ المهم عزيزي المشاهد، كل المعلومات اللي متسربه عن الموضوع ده هما الكلمتين دول بس، ان في مكالمات تمت ما بين بيتسو موسيماني وما بين النادي الزمالك. عايز اقول لحضرتك ان تقريبا من 10 المستحيلات ان بيتسو موسيماني يدرب نادي الزمالك. ليه؟ اولا عشان النادي الاهلي، وده كان منافس لنادي الاهلي في يوم من الايام، وكلنا عارفين علاقه موسيماني بالنادي الاهلي وتربطه علاقه حب شديده، وتقريبا تاريخ موسيماني اتصنع في النادي الاهلي. ولكن عزيزي المشاهد، بغض النظر عن السبب ده، نتكلم عن مرات وزوجة موسيماني اللي بتتدخل في كل شؤونه، اللي هي مديرة اعماله يعني. عايز اقول لحضرتك ان مش هياكل معاها خالص نادي زي نادي الزمالك، ما بيدفعش مستحقات اللعيبه ولا المدرب، مش هياكل، مش هيجي معاها سكه يعني. ده يا باشا ده بتعشق الجنيه، ده الجنيه ابوها والنص جنيه عمها يعني، فما فيش كلام، ما فيش مناقشه في الموضوع ده. فنادي الزمالك استحاله يكون موجود في تدريبه بيتسو موسيماني، من 10 المستحيلات. ولكن هل تمت مكالمات تم يا باشا صدقني، ولكن استحاله. انا متاكد ان موسيماني مليار في المية رفض، متاكد مفيهاش نقاش. عزيزي المشاهد، اخبار عن عوده امام عاشور، وان امام عاشور عاد لكي يمضي في النادي الاهلي. ولكن خلينا اقول لحضرتك ان امام عاشور المفروض ان هو في التدريبات زار نادي الزمالك وقال لهم انا ما مضيتش مع حد، وما يعني مش همضي مع الاهلي، ولو رجعت هرجع على نادي الزمالك وبتاع، ولكن لم يتم اي حاجه رسميه بينه وما بين النادي الاهلي يعني، وده مش هيحصل. فعزيزي المشاهد، لحد هنا نكون وصلنا لنهايه الفيديو بتاع النهارده، ولسه بتتفرج لحد دلوقتي تزور في لايك، تكتب كومنت تقول لي رايك، تعمل اشتراك لو دي اول مره بتتفرج عليا فيها. بس يا سيدي كان معكم محمد الجرحي، تصبحوا على الف خير.